السلام عليكم فراشاتي، مرحبا بكم في قناتي رحمة cuisine وصفات. ان شاء الله تكونوا لاباس وصحتكم مليحة. وصفتنا نهار اليوم طبق تقليدي جزائري واللي هو طاجين جبن. ما نحكي لكمش كيفاه بنين وطري، راهو بنه عظيمة. alors la sauce هذيك كيفاه جاتني خاطره، وما نحكي لكمش على الريحة والبنه. قبل ما نبداو في الوصفة ما تنساوش ديروا لي abonner، j'aime وفعلوا الجرس باه يوصلكم كل ما هو جديد. وهيا نروحوا للوصفه تاعنا تاع طاجين جبن. واش نحتاجو؟ في برمه حنديروا زوز مغارف كبار زيت، ونقصوا شوية في الزيت باه اللحم خاطر وفيه الشحمه. نقصوا من الزيت حوالي مغرف ولا زوز. نسخنوا مليح البرمة تاعنا اللي فيها الزيت، ونحطوا كمية تاعنا تاع اللحم، خليه يتحمر مليح، يتحمر من الجوانب كاملين. راح نزيدوا بصله متوسطه مرحيه مليح في ال hachoir، ملح فلفل الكحل كيما العادة، la sauce البيضة، ملح فلفل الكحل كيف كيف، حتى هي نقليو البصله تاعنا مليح حتى تتقلى، ونمرقوا بالماء سخون. ديما نقول لكم البرمة تاعكم تتمرق بالماء سخون، ما تتمرقش بالبارد، راهي ما تجيش بنينه خلاص. لان لو كان تمرقوا بالماء بارد راح اللحم تاعكم ما يطيبش. غطي عليها ونخليها يطيب حوالي من نص ساعة حتى لساعة كيما تحبوا. انا درت نص ساعة خاطر راح يزيد يطيب في الكوشة. بعد نحيت اللحم تاعي رحيته في ال hachoir، la sauce تاعي صفيتها لازم تتصفى، وزدت لها واحد 3 مغارف من crème fraîche هذه Maître Cuisine، وزدت لها في الاخير الزيتون الاخضر يكون مشلل مليح من الملح تاعو، اختياري. انا درت قرن حار، الزيتون وال la crème fraîche. ونجيبو اللحم رحيت بعد ما رحينا في ال hachoir، درت واحد ربع كاس حتى نص كاس من la sauce هذيك بعد ما صفيتها. وقبل ما تحطوا لها la crème fraîche نحيو نص كاس، زيد زوز عظمات حسب الحاجة تاع الطاجين تاعنا، ومغرف ولا زوز من la crème fraîche باش يجينا طري. هذا هو السر باش يجينا طاجين جبن طري وبنين. la Maître Cuisine حوالي مغرف ولا زوز حتى ثلاثة، ما تزيدوش ياسر. فروماج بنه هدايا تاع وليد، ديري من 3 مغارف حتى 4. كاين اللي يخلط بين râpé وهو انا درت لا، درت هذا ال fondu حوالي 3 مغارف حتى 4. تقدري تزيدي la chapelure، تقدري تزيدي، انا درت المعدنوس وخميره كيميائية شوية هكايا واحد المغرف صغيرة. تقدري تزيدي la chapelure اختياري هنا واش تحبي. mais ننصحكم ما ديروش la chapelure ولا ديروا شوية برك. كاين يدير حوالي كاس وانا ما نحبش نحب طاجين جبن بنين كيما هكايا. بعد ما شفت وصل لي القوام تاعي شوية هكا liquide، حطيته في البلاطو تاعي اللي يكون مدهون بشوية زيت و la chapelure، وحطيت طبقه مليحة من ال fromage râpé، وللفرن على 200 درجه يطيب لي تنشف لي، زيد نشعل لها تحمر من الفوق. وهكا الطاجين بن تاعنا واجد، la sauce تاعنا طابت واختارت. هكا نوجدو في صحن التقديم، وكيما تشوفوا كيفاه طري، ما نحكي لكمش على الريحة والبنه روعه. وهكا نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. bye bye.